كوفيسيون تيرمو إلاستيك دي غاز. تيرمو إلاستيك هاد الكلمة ملاصقة ماشي مفرقاش. المهم عندنا اول كوفيسيون هو الفا وبيتا و اكس دو تي. هنا اكس دو تي اكس دو تي دان الفا كيساوي على في ديريفي دو غون في سور دو غون تي بي كونستانت. بيتا كتساوي ان سور بي دو غون بي سور دو غون تي في كونستانت. اكس تي كتساوي ان سور في دو غون في سور دو غون بي تي كونستانت. بوغ لي غاز بارفي عندنا من اجل لي غاز بارفي فإن هاد الفا كتساوي بي في بيتا في اكس دو تي، بمعنى الفا سور بيتا في اكس دو تي كتساوي بي. وهذه كتبتوها انطلاقا من ديك العلاقه كتقول لك هادوك ثلاثه ديال الديريفاسيون كيساوي ناقص واحد، كتعوض فيهم الفا وبيتا و اكس دو تي وكتلقى هاد العلاقه. عندك هنا لو دو جول. لو دو جول كيقول لك بان ديد او كتساوي سي في دي تي و ديد اش كتساوي سي بي دي تي. طبعا سي في الصغيره ماشي الكبيره كاباسيتي تيرميك. ثم عندنا هناك عندك ترانسفورماسيون. دابا غنديرو هاد الترانسفورماسيون كاملين وهاد الشيء كامل اللي شفناه من قبل غنحاولوا نديروه كل واحد في حاله خاصه. في هاد الحالات الخاصه اللي عندنا، طبعا الحالات الخاصه اللي درتو هنا السيده خديجه. اذا نبدا على بركه الله. دابا اللي عندك ترانسفورماسيون ايزوبار. ايزوبار كتعني دائما بانه ايزوباراتسيد كتعني دائما بان فوليوم كيساوي كونستانت. اذا دابا عندنا واحد الغاز بارفي لي بي ان ديالو في في ان ديالو كتساوي انرتي ان و بي دو ديالو في في دو ديالو كتساوي انرتي دو. هادشي كيعطينا بان بي دو سير بي ان تي كيعطينا تي سير تي ان. علاش؟ لانك الا قسمتي هاد الثانيه قسمناها على الاولى غتعطينا هادي. علاش؟ لان في دو كتساوي في ان. اذا بي دو سير بي ان في سير في ان كيعطيك واحد لان في كونستانت انرتي مع انرتي سامبليفا ديك تي سير تي ان. اذا كنتمنى تكون باينه. ثم لو طرافاي. بالنسبه لو طرافاي فان ديد اوبليو هادشي قلت لكم قبيله، قلت لكم ديد دبليو ماشي دبليو كتساوي ناقص بي ديد في، وكافي ان الدبليو كتساوي التكامل ديال بي ديد في ديال موان بي ديد في. المهم كيعطينا صفر. علاش؟ لان ديد في كتساوي صفر. كتبها صغيره هنا. ثم عندنا الشالوغ. الشالوغ يمكن نجبدها بما اننا كنعرف ان الطرافاي كيساوي صفر. الشالوغ يمكن نجبدها من هاد العلاقه ديال دلتا اي كتساوي دبليو فوا كيو دبليو بلس كيو. اذا كيو كتساوي دلتا اي. دلتا اي قلنا انها كتساوي سي في دي تي، ها هي سي في دي تي، بحيث سي في كتساوي ان ار سور غاما موان زان. ها هي كما قلتها سي في كتساوي ان ار سور غاما موان زان ماشي ار سور غاما موان زان. اذا ننتبهوا لهاد الاشياء طبعا. ثم عندنا انرجي اي لونطالبي. انرجي و لونطالبي ها هي انرجي انترن و لونطالبي. انرجي انترن كتساوي كيو. علاش؟ لان دبليو كيساوي صفر كتساوي سي في دي تي، و دلتا اش كتساوي اش دوما اش تي كتساوي سي بي دي تي كما قلنا على لوا دو جول هي سي بي دي تي. دابا الا عندك واحد ترانسفورماسيون ايزوبار. ايزوبار كتعني بي كتساوي كونستانت. اذا ناخذ نفس المعادله اللي من قبل بي ان في ان كيساوي تي ان بي دو في دو كيساوي تي دو. اذا في دو سيغ في ان كيساوي تي سي تي ان. علاش؟ لان في هذه الحاله عندنا بي كونستانت ماشي في كونستانت. اذا بي دو كتساوي بي ان سامبليفي بها بقى لنا في دو سيغ في ان وين مع ان غتسامبليفا غتبقى تي دو مع تي ان. اذا ها هي و طرافاي في هذه الحاله. هنا عاوتاني كاين دي دبليو كتساوي المهم كتساوي موان بي دي في كتساوي موان بي في ان في دو موان في ان كتساوي ان ار فوا تي ان موان تي دو. بالنسبه للشالور عندنا دلتا اش كتساوي دي كيو زائد في دي بي، بما ان بريسيون كونستانت اذا هادي كتساوي صفر. اذا ديد او كتساوي ديد كيو كتساوي الشيخ ديال كيو. اذا كيو حنا تحدثتو على شالور ماشي
لونطالبي. إذا هاد الشالور كتساوي دلتا اش في حالة بي كونستانت كتساوي دلتا اش في حالة في كونستانت كتساوي دلتا يو. إذا كتساوي ديال اش كتساوي سي بي دي تي. ثم عندي كندير جي انتيغني لونطالبي حطو عليهم دابا. إذا دلتا يو كتساوي كيو بلس دبليو. دبليو كتساوي دلتا يو كتساوي كيو زائد دبليو. عندنا بي كونستانت ما تبدل والو فيهم، إذا كتساوي هاد الجوج مباشرة. وفي نفس الوقت بالنسبة للوا دو جول كيفاش كتساوي سي في دلتا تي. و بالنسبة لدلتا اش فهي كتساوي كيو، لأن في دي بي كتساوي صفر، كتساوي كيو كتساوي سي في دي تي دلتا تي. و إلا عندك ترانسفورماسيون ايزوتيرم كتعني تي كونستانت. عندنا لو ترافاي عندنا لو ترافاي لو ترافاي كيساوي ناقص انتيغرال ديال بي دي في كيساوي ان تي. علاش؟ لان بي ماشي كونستانت، تي هي اللي كونستانت. بما ان تي كونستانت ان تي غتخرج من انتيغرال بكل سهوله. تاني ان في انيسيال سور في دو في فينال كيساوي ان تي ان ديال بي فينال سور بي انيسيال. و عندنا الشالور حتى هي الشالور كتساوي ناقص دبليو. علاش؟ هنا ترانسفورماسيون ايزوتيرم قلنا على حسب لوا دي جول، فإن دلتا يو دي كتساوي سي في دي تي. إذا كتساوي صفر كاش تغير في الحرارة. إذا دبليو بلس كيو ديال زيرو. إذا كيو كتساوي ناقص دبليو كتساوي ان تي ان بي ان سور بي. إذا مفهومة هادي المقلوب ديال هادي، لاحظوها جيدا المقلوب ديال هادي حيت سامبليفي حيدنا ديك ناقص باش تحيد ديك ناقص. وعندك الآن انرجي انتيغن لونطالبي. بالنسبة للانرجي انتيغن فهي ثابتة. إذا دلتا يو ديالها كتساوي صفر. حتى كذلك بالنسبة للأنطالبي فهي ثابتة. إذا دلتا يو اش كتساوي صفر. علاش؟ لأنه هاد جوج دوال كي فيهم غير بحال قلتي il dépend de لا طومبيراتور بوحدها، مافيهاش شي حاجة أخرى. يعني كانت الطومبيراتور كتساوي صفر مباشرة جوج كيساوي صفر. ثم عندك transformation isentropique ou adiabatique، يعني كيو كتساوي صفر. إذا عندك كيو كتساوي صفر. إذا ديت إي كتساوي ديت في بلس دبليو. هادي كتساوي صفر. إذا تحيد. ولكن حنا بغينا لا شالور إذا ما غنحيدوهاش. إذا هادي كتساوي صفر. إذا دابا خدينا هذا لهاد الجي عطينا ديت يو ناقص ديت دبليو كيساوي صفر. هادي كتساوي صفر. إذا ديت كيو كتساوي ديت يو بلس ديت دي في. علاش؟ لأن هذا كيساوي ناقص بي دي في بلس بي دي في كيساوي سي في دي تي بلس بي دي في حسب لوا دو جور ديتا يو كيساوي سي في دي تي. هادشي كامل كيساوي صفر. علاش؟ لأن ديت كيو كتساوي صفر. ها هي مكتوبة هنا. وعندك ديت يو عاوتاني كتساوي دلتا اش ناقص في دي بي. خلينا ذكرناها هنايا. ها هي التحولة ديال هاد الجي كتساوي سي بي دي تي هما في دي بي حسب لوا دو جول دلتا اش كتساوي سي بي دي تي. إذا هادشي كامل كيعطينا صفر. إذا خدينا جوج ديال ليكوازيونات جوج المعادلات. لأن عندنا هاد جوج المعادلات إذا يمكن نستخرج منها أن دي بي سور بي كتساوي ناقص غاما، حيت غاما هو سي بي سور سي في و ديت في سور في.